بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بدنا ننتقل لموضوع آخر في الفايبريشن اللي هو Human Vibration. Human Vibration هي بعض المعلومات اللي لازم احنا ننتبه لها، على أساس إنه الفايبريشن مش علم يعني معزول عن الإنسان. كل العملية اللي بتتعلق في دراسة الفايبريشن هي أصلا مرتبطة بصحة الإنسان وبجسم الإنسان وبفائدة الإنسان. فالفايبريشن حوالينا سواء نحن رضينا أم لم نرضى، wherever we are we have vibration around us, whether it's noise vibration, vibration in the foundation, vibration from machinery. فاليوم بدنا ندرس بعض الأمور والأسبكتس المتعلقة بالهيومن فايبريشن، أثرها على الإنسان. طبعا الفايبريشن لها أثر على الإنسان، في عنا آثار بسميها long term exposure. أثر يعني long term exposure الأشخاص اللي خاصة اللي بيشتغلوا في مناطق أو في مكانات أو في مصانع، طبيعة عملهم بتعرضهم إلى فايبريشن، وهذا بيستمر إلى عدة سنين. طبعا هذا يمكن يأثر على هؤلاء الناس، يمكن يأثر عليهم بظهور وايت فينجر أو ديد فينجر سيندروم. الوايت فينجر سيندروم لما يكون أطراف الأصابع تتحول أو يتغير لونها إلى الأبيض، ما يعني إنه الشعيرات الدموية والأطراف هذه كلها تأثرت ودمجت. طبعا الأعراض لهذا الوايت فينجر سيندروم ممكن تكون التنجلينج، اللي هي لما يصير الواحد ينمم أطراف أصابعه ينمم، النمنس اللي هو التخدر أو الشعور يعني مخدر بتكون الإيدين، البلانشينج اللي هو التغير في اللون، overreacting to coldness لما الإنسان يشعر إيديه حتى لو ما ظهر على إيديه تغير في اللون، بيكون يعني حساس جدا لتغيرات في درجات الحرارة، خاصة درجات الحرارة المنخفضة. طبعا في عنا احنا السابق هنا كنا الهاند ان ارم فايبريشن افكت، اللي هون بدنا نشوف الآثار على جسم الإنسان ككل. الفايبريشن طبعا هذا بيأثر على الناس اللي بتشتغل في تركات وفي أماكن زي الحفارات، زي السيارات اللي بتمشي في طرق غير معبدة، على يعني long term exposure. هذا راح يأثر طبعا cause severe damage especially to the lumbar region of the spine. اللومبر region هي المنطقة السفلى من السباين، هذه المنطقة اللي بتتأثر، يمكن يكون في دمج. طبعا الأعراض لهذا إنه الإنسان بيشعر بفتيق وبيشعر في جهد، يمكن يشعر في headache وجع راس دائم، slower reaction ببطل يعني يتفاعل مع الأمور بشكل سريع أو بالطريقة السريعة الطبيعية. ممكن يكون عنده نوسيا اللي هو الغثيان، أو إنسومنيا اللي هو الأرق، يعني ما يستطيع ينام. هذه كلها آثار أو أعراض للي يصابوا في يعني هذا، لأنه أثر اللومبر ريجن بيأثر على الأعصاب اللي بتتحكم في هذه المشاعر. خلينا نشوف الآن الحقيقة هو في دراسات كثيرة عن الناتشرال فايبريشن. احنا طبعا تكلمنا عن الناتشرال فايبريشن في السابق، وقلنا انه جسم الانسان كل عضو في جسم الانسان له ناتشرال فايبريشن يمكن قياسها ويمكن الانتباه لها، خاصة اذا كان هذا العضو في الانسان يعني نستخدمه في عمل ماكينات او في عمل اشياء في لها فايبريشن. يعني في هنا هذا سكيماتيك دايجرام بيبين لي بعض من أعضاء الإنسان اللي الناتشرال فايبريشن لها يعني ممكن نقاسه. مثلا سباينال كولوم، في هذا سباينال كولوم اللي هي العمود الفقري، إذا كنا نعمل دراسة أو قياس لقديش الناتشرال فايبريشن بشكل محوري يعني عمودي، الناتشرال فايبريشن له
is equal between 10 and 12 hertz. الشاست اللي هو الصدر الشاست وول فيه له ناتشرال فايبريشن من 50 إلى 60 هرتز. الشولدر ناتشرال فايبريشن لها من 4 ل 5. الابدومين ماس من 4 ل 8. طبعا هذه بتأثر على الأشخاص اللي بيشعروا بالغثيان في حالة إنك مثلا ركبت سيارة وهذه السيارة مرت فوق مطبات كثيرة وكان الناتشرال فايبريشن لهذه المطبات يساوي ممكن الابدومينال ماس ناتشرال فايبريشن بيشعر الإنسان بالغثيان. وهكذا يعني في كل عضو زي ما احنا شايفين هذا الهول بودي. الهاندز كمان في لها والايز هذه المناطق الحساسه. الاي مثلا الاي انتركيولار ستراكشر في الناتشرال فايبريشن لها 25 هرتز. الهيد اكسيوال مود الهيد يعني الفايبريشن باتجاه العمودي بين 20 الى 30. والهاند جروب بين 50 الى 200 هرتز. في عندنا الحقيقه في هناك international standards للسيفتي لهيومن فايبريشن سيفتي. هذه مقسمه الى قسمين. القسم الاول بيتعلق في جسم الانسان الهول بودي وهذا اللي هو ايزو 2631 Part 1 هو طبعا كان introduced في 1997. والستاندرد الثاني اللي له علاقة في الهاند أو الهاند transmitted vibration هذا الايزو 5349 اللي طبعا introduced in 1986. هذه فيها كثير من التفاصيل اللي راح هسه نشرحها فيما بعد. طبعا الفايبريشن لما نقيس احنا الفايبريشن نقيسها عن طريق ترانسديوسرز او عن طريق مجسات. فالفايبريشن مهم ان ننتبه انه لازم نقيس الفايبريشن في المحاور اللي مهمه. يعني اخطر محاور على جسم الانسان هي المحاور اللي بتكون بعرض الجسم إلها على طول باستمرار. يعني يمكن هذا الإنسان يكون معرض لفايبريشن باتجاه الإكس أكسس أكثر ما هو باتجاه الواي أكسس والزد أكسس. فبتكون هذه هي البريدوميننت يعني مركز على هذا الأمر. وكذلك الآن الآرمز والهاند. فالكوردينيتس هذه هنا الهول بودي الحقيقة في عندنا نوعين من الكوردينيتس. البايسنتريك البيسيسنتريك كوردينيت سيستم اللي هو مرتبط في الماكينة نفسها. يعني بيكون البيسيسنتريك بيكون الاوريجن لهذه الاكس والواي والزد اكسس على الماكينه او على المقبض او على المكان اللي بيعمل فايبريشن. البايودايناميك كوردينيت سيستم بيكون زي ما احنا شايفين هون بيكون او هون بيكون المركز الكوردينيتس على جسم الانسان. طبعا كل هذه مش مستخدمها في ايجاد في عمليه قياس الفايبريشن لجسم الانسان. طبعا زي ما قلنا الترانسديوسرز اللي بنستخدمها في قياس جسم الانسان هذه الترانسديوسرز ممكن تختلف. بسموها اكسلرومتر. ما يعني هذه في انواع كثيره بحيث انها تعطيك مش بس السيجنال نعمل كمان امبليفيكيشن للسيجنال تعطينا ديجيتال او تعطينا جرافيكال فايبريشن. الان كيف بنقيم الفايبريشن؟ طبعا الكل احنا زي ما كنا في السابق انه كل عضو في جسم الانسان بتأثر فايبريشن بتأثر وهذا التأثير بيؤدي إلى أمراض أو بيؤدي إلى ظهور عوارض جانبية. يعني مثلا لو كنا الموشن سيكنس اللي هو حركة الناس اللي بيكونوا في سيارات أو في مركبات بتتعرض إلى فايبريشن هذا الجسم بيشعر بالغثيان. هنا الكيرف هذا الأزرق هو بيعطيني الاكسلريشن اللي بتؤدي الى هذا ظهور هذه العوارض. طبعا اكثر خطوره الفايبريشن بتعطيني ماكسيمم افكت. يعني هذا
اللي هون between 0.1 و 0.2 بتعطيني maximum effect للموشن سيكنس. طبعا كل ما الفايبريشن كانت between هنا يعني between on the either side of this بتكون عملية الموشن سيكنس. نفس الشيء الهول بودي سيفتي. الهول بودي كنا الإفكت على الهول بودي واللي شرحناها في السابق. أقصى فايبريشن لاحظ بيجي عند هذه النقطة between 1 and 2 وهذا باتجاه الأكس والواي. طبعا الزد أكسس إذا كان في عندنا زد أكسس اللي هي باتجاه محور العمود الفقري الفايبريشن اللي بتأثر عليه بتكون في هذا المجال يعني 5 هرتز just over 5 هرتز. وهنا هذا بيعطيني البروفايل للفايبريشن اللي ممكن تأثر على يد الإنسان والبيك تبعها between 10 and 20. هذا بيؤدي إلى أقصى درجات الأثر اللي بتكون على الإنسان. on either side طبعا بتكون لو تعرض الجسم إلى vibration بالإكس والواي والزد في بعض المرات بنقيس هذه الفايبريشن. الإكس والواي عادة بيكونوا لأنه بيكون lateral بنجمعهم في خط واحد والزد في خط واحد بعدين بناخذ الكومبايند افكت. الكومبايند افكت هو اللي بيأثر على الجسم كله يعني إذا أردنا إنه ناخذ الافريجينج. طبعا الهول بودي فايبريشن ممكن نقيسها اللي بتعرض لها الجسم ككل لما يكون الجسم منبطح على الارض زي في حاله النوم. مثلا في ناس بيعيشوا في بيوت او في اماكن قريبه من محطه قطارات او قريبه من طريق رئيسي او طريق قريب من مكان في اعمال كثيره فيها فايبريشن. فببعض المرات قياس الفايبريشن اللي بتاثر له الجسم بتكون عن طريق اخذ الفايبريشن اللي هو على القاعده اللي يعني او على الارض اللي هم نايمين عليها. طيب هلا كيف احنا بدنا نقيس الفايبريشن او كيف اللي احنا بنقيم هذه الفايبريشن؟ الحقيقه بدنا بس نتعرف على بعض الامور اللي احنا ربما نحن بنعرفها بقياس الويفز والويفز الاهتزازات. الويفز اللي احنا بنستخدمها في قياس الفايبريشن مثلا البيريود تايم بيريود between two peaks هذه بنسميها periodic time. المسافه بين الايكوليبريوم للبيك بنسميها بيك. هذه بيك تو بيك وهذه ARMS اللي هي روت مين سكوير level of vibration. خلينا الآن نشوف السيجنال للأكسلريشن. ربما إن نحصل على هذا السيجنال. عادة السيجنال ما بتكون بروفايل نايس and mathematically nice profile. بيكون هذا هو الباترن أو السيجنال اللي بناخذه بالأكسلريشن against time. لاحظ في أهم شيء فيها اللي هي الماكسيمم بيك. هذه بتعطيني الأثر الأعلى. طبعا مش شرط الماكسيمم بيك هي اللي بتأثر. يمكن تكون عندنا level at this end وهذا الليفل يؤدي إلى أخطار على أحد أعضاء الجسم اللي الفايبريشن تولرنس تبعها واطي يعني أو مستوى أقل من مستويات الأجسام الأعضاء الجسم اللي بتتحمل أكثر. في عندنا كمان نقدر ناخذ من هذا البروفايل نرسم كمان الروت مين سكوير. الروت مين سكوير هي عملية رياضية مشان ناخذ الجذر التربيعي المين سكويرز of these peaks. هذا هو الاكسلريشن. نفس البروفايل بيعطي لهذا السيجنال لهذه السيجنال اللي احنا شفناها. طبعا في عندنا طريقين لقياس الفايبريشن. الاولي اللي بنسميه الانرجي ايكوفالنت. هذا الانرجي ايكوفالنت اكسلريشن AAQ بنحصل عليه بالطريقه التاليه انه A ايكوفالنت في البيريودك تايم يعني في التايم when we have a complete wave. هذه ال A equivalent تساوي جذر التربيعي 1 over T ونعمل integration between 0 to T لل ARMS squared dt. يعني هذا هو اللي احنا رايحين ناخذه
البروفايل مشان نجد الاي ايكوفالنت. طيب عادة الاكسلرومتر احنا بنحط في كل ماكينة او في كل مجال في فايبريشن بنحط فيه اكثر من اكسلرومتر. قبل شوي تكلمنا عن تعرض الانسان، يمكن يكون في تعرضه في اكسلريشن باتجاه الاكس اكسس وباتجاه الواي اكسس باتجاه الزد اكسس. كل هذا ممكن قياسه مرة واحدة عن طريق المالتيبلكسر أو عن طريق جهاز بيأخذ القراءات كلياتها من هذا الجسم وبيعطيني إياها على أساس إنها سيجنال، إما بتكون سيجنالز مختلفة أو بتكون ديجيتال سيجنالز. طبعا في عندنا الهول بودي ترانسديوسر. هذا الهول بودي، هذا شكل الهول بودي ترانسديوسر اللي بنحطه على الاجسام اللي بتتعرض لفايبريشن او على مراكز هذه الاجسام. يعني في عندنا مثلا هذا الترانسديوسر او المجس هو تراياكسلر اكسلرومتر، يعني في عندنا في اتجاه الاكس باتجاه الواي باتجاه الزد بتكون عاده هنا قطعه يعني ربر اللي بتلتصق على الجسم. خلينا نشوف كيف تطبيقا على هذه. مثلا هذا الشخص اللي بسوق مثلا، فبيكون هذا الشخص معرض للاكسلريشن، بتكون هذه المنطقه اللي بتعرض لها هذا الجسم باتجاه مثلا الاكس والواي اكسس. وفي عندنا كمان واحد على السيت. هذا الشخص بيشتغل على هذه الماكينه، بيكون دائما الاكسلرومتر تحت جريه على اساس يقيس الاكسلريشن الموجوده على الارض، لانه بنتوقع انه هذه الماكينه تعمل ترانسميشن للاكسلريشن على الارض وبعدها تنتقل الى الجسم. هذا الويكت اكسلريشن سم هو بارامتر بنقيسه على اساس نشوف قديش مستوى الليفل اوف اكسلريشن او يعني الفريكونسي للاكسلريشن اللي بيتعرض الى هذا الجسم. عاده بيكون الويت اكسلريتد سم بيساوي الجذر التربيعي ل 1.4 مضروبه في الاي اكس all squared. الاي اكس هي السيجنال او قيمه الاكسلريشن اللي المجس بيعطينا اياها باتجاه الاكس اكسس، نضربها في 1.4 وبعدين مربعها، ونفس الشيء للواي اكسس ونفس الشيء. الاي زد طبعا بتكون كلها اي زد سكوير. هذا بيعطيني الويت اكسلريتد سم. لو بدنا نحط هذا الجرافيكلي، نحط جراف على اساس انه يساعدنا في معرفه ايش الليفلز الاكسلريشن اللي ممكن للجسم الانسان يتعرض لها بدون ما يتعرض الى مشاكل. هذا اللي اذا شايفين هون، هذا الخط العمودي هو الاكسلريشن measured in meters per second، يعني اللي بنقيسها عن طريق المجسات هذا. وهون الوقت اللي بيتعرض له هذا الإنسان وهو في هذه الحالة. يعني يمكن الإنسان يشتغل على ماكينة أو يشتغل على تراكتور لمدة نص ساعة، أو يمكن يشتغل لمدة ساعتين. ففي هذه الحالة هذه الكيرفز تعطيني المستوى اللي بعده بصير عندنا مشاكل. مثلا الهول بودي ريديوس كومفورت. الريديوس كومفورت يعني الإنسان بصير يشعر في التعب، بصير يشعر، يعني ما مش شرط يكون عنده أعراض جانبية دائمة، بس بصير يشعر بالتعب. هذا المستوى اللي لعنده، يعني في إنسان ممكن يتعرض ل acceleration 110 decibel. هذا الإنسان إذا كان في اشتغل 0.1 hour ما بيشعر في التعب، إذا اشتغل 0.5 hours ما برضه بيشتغل بالتعب. لكن إذا 2 hours، إذا اشتغل ل 2 hours تحت هذا الاكسلريشن أكيد راح يشعر بالتعب، لأنه بيكون تعدى هذا المشوار. طبعا 5 hours 6 hours، تصور إنه هذا الإنسان يشتغل ل5 ساعات ببطل الأثر يكون بس reduce comfort، بيكون الأثر زي ما هون شايفين whole body fatigue. بصير عنده مش بس تعب، بصير عنده الشعور بالفتيج، أو بيكون عنده permanent damage لا يمكن العضلات أو يعني عضلات الجسم. وإذا زاد عن مثلا 5 ساعات ممكن يكون يعني ل10 ساعات يمكن يتأثر هذا الإنسان، لا ممكن يتأثر ويجي في نقطة خطيرة بحيث إنه يكون above the fatigue.
فلاحظ انه هذه المستويات هي whole body exposure limit، الليميت اللي هو نهاية الwhole body exposure، يعني بعده فعلا بصير عندنا permanent damage للجسم. قياسات calculation of working day exposure، يعني تصور انه واحد راح اشتغل في مصنع واشتغل على عدة ماكينات، اشتغل على ماكينة لمدة مثلا 3 ساعات، واشتغل على ماكينة ثانية أو راح على مكان ثاني في برضه فايبريشن لمدة ساعتين، واحد راح لمدة بعدها راح نفس الشخص نفس اليوم اشتغل 5 ساعات في مكان. كيف بدنا نقيم الدوز او يعني تعرضه لهذه الفايبريشن؟ example of dose calculations، في عندنا شخص يشتغل على ماكينه A مثلا الابس تايم او المده اللي اشتغل عليها ساعتين، انسى هذا الاي equivalent for the time being، اشتغل على مده ساعتين والتايم allowed 2.5 hours. راح على ماكينه ثانيه بنفس اليوم نفس المصنع، راح اشتغل على ماكينه ثانيه، يمكن راح على تراكتور ثاني، الابس تايم اشتغل عليها نص ساعه مثلا، والتايم allowed 0.9 hours، والماكينه الثالثه اشتغل عليها ساعه والتايم allowed is 8 hours. فالمجموع الدوز المجموع اللي احنا ممكن نقول عنه يتعرض له هذا الشخص حسب المعادله السابقه، انه بنقسم التي هذه على allowed time لكل اريا، وبعدها بنضرب في 100%، فبتعرض هذا الشخص الى 148%. وضع المجسات واماكنها مهم جدا. اذا لو عندنا كونغو زي هذا الوضع، دائما الكونغو وين المجس بيوضع؟ في اماكن اللي بتكون فيها نقطه الانتقال للفايبريشن اكثر. يعني الشخص اللي بيمسك الكونغو بهذه الطريقه في هون فايبريشن لهذا اليد، في عندنا فايبريشن هون، بس مين اكثر منطقه بيكون فيها الفايبريشن يعني اصعب واكثر حده؟ بتكون في هذه النقطه، لانه هذا مباشره بيكون مباشره وراء الهيد او الراس اللي بيضرب او بيعمل حفر، فبتكون هنا النقطه المهمه، هذا ما بيكون مهم. فمن هنا مهم جدا ان نختار المناطق اللي بنقيسها الفايبريشن فيها في عنايه. طبعا الادابت في بعض المجسات اللي بنستخدمها ما ممكن ان نضعها، يعني هون في هذا المكان حطينا الادابتر او المجس على الماكينه نفسها. exposure evaluation، هسه قبل شويه شفنا جراف بيحدد كيف انه الاكسبوجر ايفالويشن بيأثر على جسم الإنسان. لو بدنا بس نأخذ واحدة من هذه الأعراض، وايت فينجر سيندروم. الوايت فينجر سيندروم اللي هو بيأثر على الأشخاص اللي بيشتغلوا بإيديهم، وخاصة زي الشخص اللي بيشتغل في الكونغو واللي بيشتغل في أماكن بيستخدم الإيد، والإيد بتتعرض إلى هذه الفايبريشن. لو بس بدنا ننتقل لهذا بنشوف هذا التشارت. هذا التشارت رسم بحيث انه يحدد يعني وين شو نسبة الإصابة في هذه الوايت فينجر سيندروم. يعني خلينا نقول انه شخص تعرض الى اكسلريشن، القياسات اللي هسه تكلمنا عنها، تعرض لاكسلريشن يساوي 5 meters per second squared. هذا الشخص لعند 5 سنين، يعني لو ظل يشتغل في هذا المجال 5 سنين، فبيكون على هذا الخط. هذا الخط بعرضه إلى يعني 10% احتمال إنه يصاب في الوايت فينجر سيندروم، بيكون 10% إذا هذا الشخص اشتغل لمدة 5 سنين. طب لو اشتغل لمدة 3 سنين، ال3 سنين ما بتعرضه. ليش؟ لأنه هاي 3 سنين هو عنده 5، لاحظ هاي ال5 with 3 years بيجي هنا، فما بتعرض إلى وايت فينجر سيندروم. يعني أقل مستوى، أقل نسبة للوايت إصابة الوايت فينجر سيندروم إذا الشخص كان عنده مثلا بيشتغل في بيئة والمجسات قياسات الفايبريشن من الماكينة كانت مثلا 5 متر بالسكند سكوير واشتغل لمدة 5 سنين، ففي هذا المجال في عنا احتمال إصابته ل 10%. لو كان شخص اشتغل وكان عنا 20
meters per second squared الاكسلريشن اللي قسناها. وهذا الشخص اشتغل لمدة مثلا 5 سنين. لاحظ الوايت فينجر سيندروم أكيد راح يكون عنده أكثر من 50% إصابته في الوايت فينجر سيندروم، لأنه ال5 سنين وين إصابته؟ هو بيكون أصلا يصاب بالوايت فينجر سيندروم بعد هذا المستوى، ممكن 50% أو احتمال نص 50% إنه يصاب بعد 3 سنين ونص إنه يصاب بالوايت فينجر سيندروم. يعني مثلا لو كان عندي لو بدي أشوف مثلا قديش ال equivalent T لكل الفايبريشن اللي بتصيبني من وجودي في مكان بتعرض فيه إلى A1 acceleration و A2 acceleration و A3 acceleration والبيريودك تايم لكل وحده او الالاود تايم لكل وحده موجوده عندي. فالاي equivalent T is equal A1 squared يعني الاكسلريشن مثلا اللي تعرضت له في البيئه الاولى وسكواد A2 squared T and so on على الجمع بين T1 و T2 T3 طبعا تعمل سكوير روت. هذه ال equivalent هذا اذا بدنا ناخذ في الديسبل يعني قياسات في الديسبل، لانه الاكسلريشن ممكن يقيسوا المترز بير سكند سكوير وممكن يقيسوا في الديسبل. طيب خلينا ناخذ مثال مثال عملي على هذا يعني او مثال رقمي على هذا. لو تصور انه في عندي شخص اشتغل هاي ورك تايب اشتغل في اريا او اشتغل في ماكينه واحد والاكسلريشن اللي احنا قسناه في هناك 5.6 والافكتيف تايم من اورز، يعني هذا هو اللي اشتغله الافكتيف تايم او البيريد تايم اللي اشتغلها 0.7 وبيريد طبعا في الاريا 2 او المنطقه الثانيه او الماكينه 2 عندنا الاكسلريشن 2.3 وكان عندنا الافكتيف تايم 0.5 الاريا 3 ممكن يكون الاكسلريشن عندنا هون 2.5 وكان الافكتيف تايم ان اورز ان 1. فالايكوفالنت تي ناخذ ال 5.6 سكواد هاي الاكسلريشن مضروبه في هذه الافكتيف تايم ان اورز 0.7 وبرضه بنجمعها ل 10.3 بنضربها في التربيع بنضربها ب 0.5 and so on. بعدها بنجمع كل الساعات هذه الافكتيف تايم الكابيتال تيز فبيعطيني 6.1. طيب هذا عادة ما بيكونش ستاندرد، بيكون ستاندرد المتعارف عليه الايكوفالنت تايم 4. عادة الايكوفالنت تايم 4 بنستخدم الايكوفالنت كابيتال تي وبنضربها بالجذر التربيعي لا عدد الساعات اللي مستخدمها بنقسمها على 4. هذا بيعطيني ال A equivalent 4 اللي هو ستاندرد اللي الجسم بتعرض لها في هذه الحالة. في عندنا كمان في عندنا A equivalent 8 في هذه الحالة بنضرب 6.1 اللي احنا حصلنا عليها هون مضروبة في مجموع الساعات على 8 الجذر التربيع طبعا. هذا بيعطيني equivalent 8. هذا عادة بيستخدموه في المناطق أو في الاريز اللي ما فيها خطورة كثيرة. إذا كنا أصحاب عمل المفروض ما نعمل break in the law. يعني طيب شو هو الكونكلوجن من كل هذا الكلام اللي قلناه؟ في عندنا قضيتين. القضية الأولى إنه إحنا إذا كنا أشخاص بنشتغل في أماكن فيها حذر أو فيها خطورة لازم ننتبه لأنفسنا وما نعرضش حالنا إلى permanent damage لصحتنا. سواء كان هذا الدمج بيكون عرض له الجسم نفسه أو أعضاء من الجسم. هذه واحدة. الشغلة الثانية إذا أنت كنت صاحب عمل المفروض يكون في عندنا قوانين بتحمي الأشخاص اللي بيشتغلوا في هذا المكان اللي بيخصك، وهذا قانون. يعني إحنا في هناك ناس ما بيعيروا انتباه للoccupational health legislation على الأقل في بلاد يعني بلاد كثير من البلدان الثيرد وورلد، بس أعتقد في بلاد يعني بتهتم في خلينا نقول في صحة الأشخاص أو صحة الناس اللي فيها. هذا بيكون كثير مهم وبيكون الفحص عادة فجائي فبيقيسوا كل ما هو متعلق في الفايبريشن
وبياخذوا data للأشخاص اللي بيتعرضوا لهذه in terms of number of hours, the type of work they do. فmonitoring the risk assessment checklist. Is there a problem? هل هناك مشكلة؟ How big is the problem? هذا الكلام لازم يجاوب عليه في كل حالة. What causes the problem? How do we reduce the problem? How do we prevent the problem? طبعا مهم جدا أن ننتبه لهذه الأمور. وإلى هذا الحد نشكركم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.